قدام عظمة صباح وكلام صباح وكل التاريخ اللي تركت لنا إياه، بتصور بيعجز الكلام عن الحكي عن هالست الكبيرة والعظيمة من بلدنا. وأنا بفتخر لما أقول لبنان أقول صباح. صباح هي عن جد هي رمز للأمل والتفاؤل والمحبة، ولا غنية من أغانيها ما بتعطيكي أمل، بتعطيكي فرح. فبدي أقول لها صحيح فليتي، بس بوداعك تركتي وراكي فرح وتفاؤل ما رح ننساه بحياتنا، لأنه أنت كنتي رمز لإله. الله يرحمها. نحن اليوم جايين مش نودع صباح، نحن جايين نشكر صباح على الكنز الكبير اللي تركت لنا إياه. صباح اللي فعلا هي أسطورة. صباح علمتنا نحب الحياة، رقصنا على أغانيها، تعلمنا نغني من صوت صباح، هالصوت الكبير وهالإنسان الكبير اللي صارت مثال وقدوة لكل امرأة عربية ولكل إنسان بحب الحياة وبحب يعيش وبحب التفاؤل وبحب يحلم. صباح خالدة بقلبنا مثل ما هو خالد فينا الأرز اللبناني من جيل لجيل. بتفنى الدنيا وما بتموت صباح.